يقول دلال الخربك اي ظرف خارج قوس، الماي الزايد على الزرع دم سايح. المهم شلونكم؟ الجو حار والمعدة محترقه، وراجع للبيت وبطريقة القى واحد اسمه عصار ابو الجود. تعال خلينا نشوف هذا ايش عنده. بالله مرحبا. حبيبي. المعدة محترقه اخويا. اريد هسه ابردها لك. اريدها قالب تنزل مال ثلج. فول. سوينا. اسوي لك كوكتيل مال ديالي. وذاك البطيخ، هذا الموز. حليب مكثف. شكو. فراوله. جين. ثلج. هذا الثلج. هذا كاكاو. فراوله. حليب. حليب. احنا نذوق، بسم الله. بس دقيقة، ترى القصبة.